السلام عليكم اخواتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس عليكم، وان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. وانتم تشوفوا في الفيديو بارطاجوا لي الفيديو مع الحباب والاصدقاء. وانت الاخت اللي راكي تشوفي فيا اول مرة وطلع لك الفيديو اول مرة، ديري لي اشتراك وفعلي جرس هكا باش يوصلك كل جديد. كما راكم تشوفوا ما تنخلعوش، هذا برك بوزلوف راني متبلاته، بوزلوف مع الكرعين راني متبلاته، يعني ما تنخلعوش تقولوا هذه شراه جايبتنا كل خطره تفقعنا بحاجة، كل خطره تجيب لنا حاجة جديدة. لا، هذا غير بوزلوف. بوزلوف كما راكم تشوفوه راني معمراته من الداخل وراني متبلاته، يعني راني مبيتينه بايت ليلة كيما هاك متبل ومعمر بالداخل. صحيح حنا درناه كيما هكا وباغي نديروه مردوم، يعني غادي نردموه وغادي نديرو النار ونديروه كمردوم. يعني هذه حنا الطريقة نديروها كل خطره. يعني اللحم رانا نديرو له كيما هاك برك، مانيش نصور معاكم ما عنديش الوقت. اللحم ثاني رانا نديرو له كيما هاك، نديروه في الالومنيوم هكا ونردموه في الجمر ونخلوه يعني ساعتين ثلاث سوايع يكون واجد ويجي بنين، يجي واحد البنه غير هكا. وهنايا استعملنا درنا له ذاك ال papier، هذاك الكاغط كما تشوفوا، عاود لميناه في الالومنيوم وزيرناه بالسلك. هنايا كما راكم تشوفوا درناه قلت لكم درناه مردوم. هذه الطريقة رانا قلت لكم رانا نديروها كل خطره، يعني رانا نستعملوا هذه الطريقة تاع المردوم كل خطره. يعني كي يكون عندنا هكا اللحم، يجيبنا اللحم ولا يعني اللحم تاع غلمي ولا، رانا نستعملوا هذه الطريقة. غير قلت لكم برك مانيش نصور، وقلت لكم رانا نديروا هذه الطريقة كيما هكا نتبلوه. التوابل طبعا تاع اللحم، حنا شارين يعني التوابل تاع اللحم، اللحوم الحمراء، يعني راها تتباع عند العشابه هكا. وتبناه غاية وبايت ليلة في ذوك التوابل، بالحرور بالثوم بالبصله، تبناه غاية بالطوماطيس بكلش، les épices كلش تبناه، بالقزبر المعدنوس كلش تبناه، وعمرناه بالداخل بالثوم والحرور ايا، وزيرناه كما راكم تشوفوا، زيرناه ودرناه في ال papier هذاك الكاغط، عاود درنا له الالومنيوم وكما راكم تشوفوا درناه هكا تبناه. وهنايا كانت الظلمة، حنا درناه مع الحشيه قلت لكم 4 سوايع حتى 5 سوايع وهو في هذاك كي يقول ما تنخلوش، ما غادي يحترق ما والو، خاطر راه كيما نقولوا رانا دايرين له الالومنيوم ورانا مدوبلين له الالومنيوم، يعني درنا له واحد 3 طبقات تاع الالومنيوم هكا باش يطيب في خاطره. وخليناه 3 سوايع قلت لكم حتى 4 سوايع حتى اذى الحشا تفات الحشا من الحشيه هو في الجمر هكا، غطيناه كاع من فوقه بالجمر وخليناه كما كتشوفوا هنايا. بعد ما خليناه طاب يطيب غاية. استعملوا هذه الطريقة تاع المردوم، تاع مردوم الجمر، يجي غاية ويجي فيه واحد البنه، يجي واحد البنه مزينة. وهنا رانا نحلو فيه كما راكم تشوفوا بالحروق كاع. انا برك يبان لكم كي يقول هذاك غير كاغط برك لحقه الصهد، جا كيقول وجا طايب، جا ما شاء الله. وكي يقول له قعدوا يطيروا، شوفوا قعد الروحه ينصل، والله العظيم لا طاب ما شاء الله. شوفوا روحهم قعدوا يطيروا هذوك العظومه وجا بنين، جا ما شاء الله. وهنايا كان فات الحشا باش حطيناه، غير حطيناه هكا في الطبسي وقعدنا نتعشوا. هذه هي طريقه تاع المردوم تاع الجمر، بغيت نشاركها معكم. قلت لكم رانا نديروها هكا الراس في المردوم، في الراس في الجمر، ورانا نستعملو ثانيك اللحم كي يكون عندي اللحم الاحمر رانا نستعملوه كيما هكا مردوم في الجمر. وان شاء الله عجبكم الفيديو تاع اليوم، ما تنساوش اخواتي j'aime وال partage وتعليق شباب كيفكم. نقول لكم هنا وصلنا لنهاية الفيديو، نقول لكم بقاو على خير، سلام.